صباح الخير عليكم ومرحبا بكم معايا في قناتكم صوفي سبيس. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تتبعوا معايا هاد الوصفة تاع كيكة اليقطين، وصفه خفيفة بنينه بزاف وتليق بزاف للسحور تاع سيدنا رمضان، لانه اليقطين على بالنا غني بال vitamine C، يعني الكابويا، هاد le légume fruitier اللي نديرو به وصفات مالحة ووصفات حلوة. هنايا اول شي نقيت اليقطين، قطعته مكعبات، حطيته يفور. بعد ما فار je l'ai réduit en purée، يعني غير ب la fourchette عبزتو حتى ولا لي en purée وخليته يبرد تماما. هنايا رايحة نوجد الكيكه تاعي، نخلط المقادير الجافه اللي هي زوج كيسان تاع فرينه، تقدروا تروحوا حتى لزوج كيسان ونص. استعملت انايا هنايا كاس ونص، يعني ما لحقش كاس وربع تاع السكر، تقدروا تكتفيو غير بكاس sucre cristallisé، مغرفه تاع قهوة حليب تاع القرفه، واستعملت ايضا la vanille وكيس تاع خميره كيميائية. يعني هادو هما المواد الجافه، رايحة نخلطهم مليح كيما راكم تشوفون. نخلط bien المواد الجافه في اناء واحد اخر. رايحة نخلط البيض اللي هما 3 حبات بيض، نضيف لهم تاني تيك كاس تاع الزيت، زيت المائدة، وهاوليك اليقطين بعد ما رحيتو. انا هنايا استعملت زوج كيسان، نتوما تقدروا تستعملوا كاس حتى كاس ونص، يعني تقدروا تروحوا من كاس حتى لزوج كيسان. Voilà، خلطت كامل هاد المقادير مع بعض كما راكم تشوفوا. هنايا نستعملوا غير ال fouet، يعني le fouet manuel، c'est pas la peine نجبدو le batteur électrique. Voilà، نخلط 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 حتى يمتزج لي bien هذاك الخليط. إذا كنتوا أول مرة تشاهدوا القناة ما تنساوش الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس، like la vidéo باش يوصلكم كل جديد. هنايا راني نخلط هادوك المواد يعني الجافة اللي كنت وجدتهم، نخلطهم على دفعتين ولا ثلاثة، نخلط toujours بال fouet حتى نتحصلوا على خليط كيما هذا اللي راكم تشوفوا فيه. الفرن هنايا يكون ساخن على درجة 180 حتى ل 200 درجة، كل وحدة والفرن تاعها. وتانيك وجدت السنيوه تاعي بعد ما دهنتها بالزبده. السنيوه هنايا les dimensions تاعها 35 سنتيمتر، يعني 35 على 25 سنتيمتر. هنايا نفرغ المزيج تاعي، يعني l'appareil تاعي نفرغها في السنيوه كيما راكم تشوفوا. نخبط السنيوه تاعي باش نخرج كامل الهواء ونحطها طيب في الفرن يكون ساخن كما قلت لكم مسبقا مدة 30 35 دقيقة، ولا دخلوا الموس كي تشوفوه خرج ناشف تما تعرفوا بلي الكيكه تاعكم راهي طابت. هنايا هاي ليك النتيجة. Voilà، انا درت بالموس في الوسط باش نشوف، يعني كي يخرج ناشف تما الكيكه طابت. هذه هي، شوفوا يعني شحال جات طرية، تجي كيما le pain de mie. Voilà، تجي هايلة السحور تاع رمضان. يعني على بالنا هاد le légume fruitier اللي هو ال potiron ولا la citrouille غنية بال vitamine C ومتواجده يعني الله يبارك في بلادنا على يعني بجميع انواعها. انا هنايا زينتها بهاد les framboises وشوفوا النتيجة كيفاش جات. يجي un cake moelleux، رطب خفيف وسهل التحضير، épicé و aromatisé ب la cannelle اللي تتماشى très très bien مع ال potiron، مع القرفه، مع الكابويا، يعطو ذوق هايل. Donc نتمنى تجربوه. الى فيديو قادم، مع الف سلامه، bye.